Caviar flight with Caviar. beignets, cream cheese, smoked salmon. Cream و fish cheese, cakes for salmon fumé، الشريحه. شوف كافيار عباد الله. دابا الدريه اللي غتاكل هكا بالمعلقه ديال اللي كياكلوا بها الكافيار، المعلقه ديال البلاستيك. Today she's having a caviar flight. شتي وانتم عباد الله جالسين كتفايشوا على بعضياتكم على ال lunch box اللي كدير العدس، اللي كدير اللوبيا. شوفوا الناس اللي lunch box ديالهم كي دايرين. شوف كافيار ما كلينا حتى في العادي عباد الله، عاد ناكلو في ال lunch box. Hi guys، كنتمنى تكونوا كلكم بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد وحلقه جديده مع الدخول المدرسي. كيف غاديين سيداتي سادتي مع الدخول المدرسي؟ كنتمنى لكم دخول مدرسي موفق، كنتمنى لكم كل النجاح والتوفيق في هذا العام الدراسي الجديد. وبلا ما نطول عليكم ال intro، او يلا نبداو الحلقه. ايوا سيداتي سادتي، اليوم الحلقه ديال تضحك نحكموا عليك غتكون برعايه الدخول المدرسي في المغرب 2026. قبل ما نطول عليكم ويلا نبداو اول فيديو. قال لك الاباء والامهات في بدايه الموسم الدراسي. Lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, زعما الله يسمح لنا من والدينا، surtout الدراري. شوف هذيك الفتره ديال الدراري الصغار فاش كيكبروا من عام لعام كتلقاه كبر، حوايج القدام ما كيبقاوش قادينو، كيضطروا الوالدين انهم يشريو ليهم حوايج جداد. اصلا حنا في المغرب عندنا هاد الثقافه ديال كل عام، الوالدين كيشريو حوايج جداد للدراري الصغار في بدايه الدخول المدرسي. زعما الله يسمح لنا من الوالدين وصافي، كيقاسيو معنا باش نقراو. والله وسير تقرا، سير تقرا وما تبقاش دير الضحك في راسك. الله، شنو ندير؟ شنو غندير دابا؟ شنو غندير؟ شنو غندير؟ جاوب، راه ما عندك فين تهرب، غير جاوبوا. القرايه جايه جايه. عرفتي هذا الفيديو ماشي غير التلاميذ اللي غادي يحقدوا، عندك حتى الاساتذه. بصح كان ديما عندي واحد السؤال، دابا الاساتذه حتى هما كياخذوا عطله ديال 3 شهور ديال الصيف ياك؟ بصح حيت ما يقدوش ياخذوا congé في وسط العام. وجدتو لالا للدخول المدرسي ولا مازال؟ واه شحال كنت كنتعقد من ديك الاغلفه. دفتر ديال 50 ورقه مع غلاف احمر صغير، مذكره، دفتر ديال 200 ورقه، عاد المقررات. ويلي ويلي مازال عاقله. واحد النهار انا عاودت لكم واحد story time خفيفه ظريفه. واحد النهار كنت محتاجه، المشكله كنت في ال lycée، كنت في ال collège، كنت محتاجه نشري مقرر ديال العربيه. مشيت المكاتب ما لقيتش المقررات ديال العربيه. مشيت كنقلب لقيت مفقود. ايوا شنو ندير ما ندير. وكان مازال عاقله، كان الاستاذ اللي ما كيلقاش عنده المقرر ديال العربيه كيجري عليه. واحد الاستاذ ديال العربيه الله يسمح ليه، ما كان اصلا ما كانش كيقري حتى شي حاجه، ودير لينا داك الشو هادي على المقرر. المهم ما علينا. حتى واش وما كانش كيسمح انك تتبع مع صاحبك اللي حداك في الطاوله، كل واحد المقرر تاعو. المهم ما علينا، بقيت كنقلب على داك المقرر، وداك المقرر داك العام كان مفقود. مقرر اللغه العربيه مازال عاقله عليه، كان مفقود. مشيت كنقلب كاع المكاتب والو والو. ايوا مشيت ديك الفراشات، عرفتوا ديك الفراشات اللي كيبيعوا الكتب القدام، مشيت وانا نلقى واحد عنده داك المقرر ديال اللغه العربيه، ولكن كان مبهدل ومبهدل، وكان المقرر بحال تقول كان في شي اعصار ولا في شي حرب. ومشيت عنده قلت ليه بشحال هذا المقرر، وهو شافني صغيره باش تشوف، هو منين شافني صغيره بكل وقاحه اش دار، هز داك المقرر ودورو، قرا الثمن ديالو وقال لي شحال ناخذ من عنده. يعني مقرر مبهدل مشرق مخلي دار عشتو باش يبيعوا لك، حيت هو مستعمر كيبيعوا لك بواحد الثمن قل من الثمن ديال الطباعه تاعته، بغى يحسب عليا بالثمن ديال مقرر جديد، يلا خارج من المطبعه. يسمح ليه ما خديتوش من عنده، ومشيت عند الاستاذ وجرى عليا وما خديتوش يا سيدي سادتي، حيت هذا كيتسمى النصب والاحتيال وما خصناش نشجعوا على بحال هاد الاعمال. كلشي غير كون قال لي زعما راني تعاوني معايا ولا انني هذا ماشي مشكل، كنت غنعطيه الثمن ديال المقرر كامل، ولكن يشوفني صغيره يبغي ينصب عليا، لا هادي لا. صافي جاني لحظه ادراك، قلت صافي خليه عندك، ومشيت نقرا العربيه وجري عليا الاستاذ الله يسمح ليه. مع العلم انني كنت كنجي عنده الاولى ما فهمتش، من بعد لقيت المقرر في المكتبه وشريته بثمنه. شوف انا غنصيفط غادي نوريكم هذا الفيديو باش نفقسكم باللي راه سالت العطله الصيفيه. انا شريره، انا ما عندي ما ندير لكم، شريره. اوه. Pepas. عرفتي هاد العام انا ما كتبش ليا انني نمشي للبحر، وبقى فيا الحال بزاف بزاف بزاف، والله ما كتبش ليا نمشي للبحر ونتبحر، بقى فيا الحال بزاف. ما كتشي هادشي اللي دار، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي مكتب ليا انني هاد العام ما كتبش ليا انني نمشي نتبحر، والناس كاع اللي تبحروا بصحتهم. Pack my daughter's lunch. Today ولو she's ولو having ولو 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 ولو. ملي كنقولوا العودة للمدارس أو للدخول المدرسي، حاجة وحدة يا سيدات سادتي كتجينا على البال، هو ال lunch box. تنوض عاوتاني داك الحرارة ديال كل وحدة جالسة كتفيش على الأخرى بال lunch box ديال بنتها. شوفوا عبد الله اللي ال lunch box ديال بصح، شوف a caviar flight with Caviar. bolognese, cream cheese, smoked salmon. كريم و fish cheese، flakes for saumon fumé، شريحة. شوفوا كافيار عباد الله. دابا الدرية اللي غتاكل هكا بالمعلقة ديال اللي كياكلوا بها الكافيار، المعلقة ديال Let's pack my daughter's البلاستيك. lunch. نعم. Today she's having a caviar flight شتي نتوما عباد الله جالسين كتفيشوا على بعضياتكم على ال lunch box اللي كدير العدس، اللي كدير اللوبيا. شوفوا الناس اللي ال lunch box ديالهم كي دايرين، شوف كافيار ما كلينا حتى في العادة يا عباد الله، عندنا ناكلو في ال lunch box. دير النية، درت النية، درت بيا. لا. أصحابي سمعوا فيا، هذا مكسب عليا. هذه لقات راجلها كيخونها وشدت ليه الملابس الداخلية ديالو وكتغسلهم بالسودانيه. ناري ناري، راه تقدر تقتلو هذا، ناري. وصراحة اللي كيخون هادشي اللي كيستاهل. بيني وبينكم اللي كيخون العشرة والملحه والطعام هادشي اللي كيستاهل. انا ضد هاد الاعمال، ولكن ضد ان شي واحد يخون. عند الإشارة تكون الساعة 7 صباحا. هنا رباط، إذاعة المملكة المغربية. يا صباح الخير يا يلي معانا يلي معانا. واو واو، دري شحال هادي ما سمعت داك الصوت ديال عند الإشارة تكون الساعة 7 تن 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 ترن تن ترن ترن تن. دري شحال هادي ما سمعت هاد الصوت، عرفتي شحال فقت على هاد الجملة. واو، عرفتي منين سمعتها، عرفتي راه شي حوايج تفكرتهم. والله هذا اجمل احسن فيديو شفتو في هاد الحلقة. هو surtout فاش كتكون قاري وكتفيقك ماماك مع 7 الصباح وكتكون مخدمه الراديو، بالكاد نسيت هاد الصوت. عرفتي منين سمعتو تفكرت شي حوايج. ما نكذبش عليكم صراحة هادشي فكرني بالدخول المدرسي ديالي فاش كنت صغيرة في الابتدائي. هذا ما نكذبش عليكم، انا عشت في هاد الفترة ديال هاد الصوت، انا عشت فيها. أنا شخصيا يا سيدة سلسي عشت في هاد الفترة، يس عشت في هاد الفترة في الصوت. أقوى من بعد. دابا هادو تقريبا تكون عندهم داك 6 سنين بحال هكاك، هادو كبارات 8 سنين 9 سنين. واو، يعني هادو تقريبا تقول زيادة ديال اوائل التسعينيات. الوقت كيطير والله حتى الوقت كيطير. انا شخصيا طفولتي كانت بحال هكا. ويلي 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 ويلي. ويلي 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 ويلي، قلت ما يدار كتسمى خوتي هذه، قلت ما يدار. شوف قلت ما يدار، تسريحه جديدة للدخول المدرسي. ها انا لقيت لكم واحد التسريحه جديدة باش تدخلوا المدرسة. دابا المشكلة هي كيفاش غتفكوا من بعد، كيفاش غترجع شعرها عادي من بعد، تكبي عليه الماء، دير عليه شامبوان، راه ولا بحال الكره ديال الزيكس ولا الجيكس ولا ما كيتسمى، اسيروا حكي به الماعن. اجي نشوفوا عباد الله، اجي نشوف هادو البيمويات ديال الزمن الجميل، واش مازال عاقلة على هذا؟ yes انا شخصيا هذا كنت كنموت عليه، كان بحال هكا وسط منه بحال التصويره، كان الشوكولاط وسط منه هذا. انا شخصيا كليت في هذا حتى شبعت في صغري. مابقاش كيتباع ياك، مابقاش كيتباع. كان هذا وكان هذاك الفانيد المكانه، كتلقى واحد دايرة بحال هكا وفيها مكانه وكتجي كتعلقها بحال هكا وتبدا تاكل. واو، عرفتي شحال كليت في هذا. اجي نشوفو شنو عرفنا هنايا. تيد l'emballage ديالو القديم. هادي شنو هو؟ ما عرفتش. هذا بولا لا ما عرفتوش. ريكسونا، كانوا كيديروا داكشي سميتو الصابون ديال ريكسونا. هاد الصابون حتى هو كان كيجي من الشمال هو وهذا ايديال، واقيلا ايديال مازال عنده نفس l'emballage. هذا ما عرفتش ما عرفتش ما عرفتش ما عرفتش. شنو تاني طلق. ويلي الطلق كندير بحال هكا. الزا، نيفيا مازال لحد الان عندهم نفس l'emballage، قال مازال عندهم نفس هذا. كانت عندنا واحد هذه ديال نيفيا كانت عندنا كبيرة، هذا مازال عاقل عليه حتى هو، كنت كنشوفو. كادوم مازال كيتباع ياك. ما كانش شي طفل مغربي ما عندوش بحال هاد الصفار. حلومه حتى هي دازت عندي، كنت صغيرة كانت عندي حلومه وكنت كنلبسها بحال هكا بالتقاشه. اول تليفون بان هو داك حمد هز صبعو، داك تليفون نوكيا. كانوا كيقولوا لي حمد هز صبعو، كان يضربوك براسك يشقوا لك راسك، كان قاصح ود الهم. هادي سمحوا لي، هادي شخصيا دازت عندي. شباب باش نقول لكم، المهم انا راه دوزت هاد ال MP3 داز عندي، كتكتحل هنايا clé USB كديرها باش كتيليشارجي الاغاني. هادي دازت عندي في مراهقتي، هادي دازت عندي، كانت عندي في الحمر لا بوردو. افتحي يا ورده اقفلي يا ورده. what، نسيت شي حاجة كانت بحال هكا. هذا كان بولو ياك، كنقولوا ليه بولو، وكان كيتباع بحال هكا بهاد ديك البلاستيكه transparente. واو، نسيت بلي راه كنت كناكل بحال هادشي في الصغر. واو، كتبوا لي تحت في les commentaires السيدات سادتي واش باقيين عاقلين على شي حاجة من هادشي اللي داز. هذا ما كان الفيديو ديالنا، ما تنساوش ديروا abonner. هذا ما كان الفيديو ديالنا، ما تنساوش ديروا abonner، j'aime، commentaire. كنتمنى تكون عجبتكم الحلقة، كنتمنى لكم دخول مدرسي موفق وعام دراسي ناجح ان شاء الله. النصيحة اللي نقدر نقول لكم عليها، قرايه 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 ثم القراية. تكون عجبتكم الحلقة، ما تنساوش ديروا abonner، j'aime، commentaire. شكرا الناس بزاف اللي صيفطوا لي هاد الفيديوهات. تهلاو في ريوسكم ونتلاقاو في فيديو جاي. bye bye.